هشرح ازاي ننزل فيديو من الفيسبوك او اليوتيوب او اغنية مقطع صوت مثلا، او ممكن تنزل من على انستجرام او ساوند كلاود مقاطع صوتية. الاول هنحتاج برنامج اسمه سناب تيوب. هتلاقي الرابط اسفل الفيديو. هو البرنامج مش موجود على الجوجل بلاي، البرنامج موجود على الموقع الاصلي له، هتلاقي الرابط ان شاء الله اسفل الفيديو. هنفتح البرنامج كده بعد ما ننزله. هقولك في اول مرة التثبيت معذور، هتخش على الاعدادات، بعدين تفعل خاصية مصادر غير معروفة، تك موافق، هتعمل تثبيت. بعد ما يعمل تثبيت هنعمل فتح، هيفتح التطبيق قدامك زي ما انت شايف كده دلوقتي. هيقولك تعرف على الشريط الجانبي الجديد، ممكن نعمل موافق، وهنا بيديك ارشادات. بعدين هيقولك سهولة الوصول الى المواقع، ممكن تضيف اي عنوان URL هنا فينزل معاك بسرعة. دلوقتي احنا عايزين نخش على اليوتيوب مثلا، ننزل منه فيديو. هنخش على 3 شرط اللي في الجنب دول، ثواني وهتظهر قدامك هنا مواقع الفيديو. انت شايف مواقع الفيديو، لما تضغط عليها كده هتلاقي فيسبوك، انستجرام، يوتيوب، تلاقي ساوند كلاود، هتلاقي بعض مواقع كتير. احنا هنجرب يوتيوب بس، هي الفكرة واحدة في كل المواقع الباقية كلها. بتفتح الفيديو مثلا هتلاقي كلمة داونلود او سهم نازل زي ما هيظهر دلوقتي، ظهر لك بيقولك نزل. هنفتح يوتيوب مثلا، تلاقي فتح لك كده الصفحة الرئيسية، الحاجات الأكثر انتشارا، وهنا بيقولك اعمل تسجيل دخول. أنا مش هعمل تسجيل دخول، أنا هجيب مثلا الصفحة الرئيسية هنا وهختار أي فيديو عشان كتجربة بس مش أكتر، أو مثلا الفيديو ده. أو هتلاقي هنا علامة التنزيل ظهرت لك، اعمل كده، يقولك التحقق من الرابط. هتلاقي عندك مثلا ممكن هنا يحول لك الفيديو ده ل MP3 اهوت، او عندك جميع البكسل اللي موجودة في الفيديو ده، او الجودة اللي موجودة هنا عن HD Ultra HD 1080 400. اسف الفيديو اشتغل. هنختار احنا مثلا 144 اي حاجة. تلاقي هنا بينزل، بعد ما ينزل هتلاقيه انت موجود فين. هنروح بقى للصفحة بتاعتنا العادية الرئيسية، هتلاقي هو التحميلات لسه بيحمل. هنا بقى اعداد موجود هنا مكتوب عليه الاعداد، ايوه مسار التحميل. ممكن تغيره انت بقى من ذاكرة داخلية للجهاز للبطاقة، بس خلي بالك هنا او هنا الفيديو او الاغنية اللي انت بتحملها مش بتلاقيها في الاستوديو عندك، فهتضطر مثلا ان انت تخش بقى عندك في المسار اللي هو كاتبولك ده سترونج ديت اللي هي الذاكرة. بعدين ملفات الهاتف، يعني انت تخش ملفاتي بعدين الهاتف، وهتدور بقى المسار ده او 0 snap tub داونلود، وهتلاقي بتاع الكلام ده. هنروح احنا هنا اهوت ملفاتي،
جهازي هتلاقي عندك بقى موجود فين اهو سناب تيوب داونلود اهو، هتلاقي الفيديو اللي احنا نزلناه موجود هنا. وكده يبقى الدرس بتاعنا انتهى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.